بعيدك ست الكل. بعيد ست الكل، دالاس بتقدم أغلى الهدايا والجوائز، رحلات عمرة بالطائرة للديار المقدسة مع الإقامة لست الحبايب. تابعوا برنامج عالصبحية يوم الخميس، ضيفة البرنامج الفنانة زين عوض. ابعت جوابك برسالة SMS على رقم 90 550 على هالأسئلة بالترتيب. متى تأسست دالاس للسياحة؟ شو اسم حملة دالاس لصيف 2015؟ مع دالاس الصيف ولع.